انت مرة تانية؟ رجلك شلونها؟ منيحة لدرجة اني رح ارفسك. مرة كف ومرة رفسي، ليش انت عنيفة يعني؟ وانت ما عم تتغالظ؟ لا. معناتها انا عنيفة. ومتقلة. بالله عن جد، اسمعني منيح، مين انت؟ ليش جاي؟ ما بعرف وما دخلني، بس انا بنت عيلة الشامبارتي، اكبر عيلة بهالمنطقة. إذا هلأ صرخت وقلت ساعدوني خلال دقايق بيلتموا الكل عليك وبيقطعوك تقطيع. واو خفت. يا ناس، يا ناس، أنا علقان مع بنت الشامباردي، ساعدوني يا ناس. ايه وينهم لهلا؟ ليكونوا قطعوني بسرعة وما حسيت بحدا منهم. امتى بتنصرفوا؟ 2 ولا 2:30؟ ليش هيك انت؟ شو بك هيك عم تركضي؟ بالموتور بالحق بثواني. تلحقني؟ على الوحدة بطلع. وصلنا للضرب. قلي انت حتروح ولا لا؟ ما بعتقد. هلا حتروح، خرجك. يا ربي دخيلك، عم بنزف كثير موجوع. مستحيل، ليش وقف النزيف؟ الظاهر بلش النزيف الداخلي. لك شبكهم مين طفى الضوء؟ يمكن عم عيوني.